السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعات ومتتبعي قناة Golden Thoughts أفكار الذهبية. مرحبا بكم مجددا. في الحقيقة غبنا عليكم غياب طويل بزاف، وكنعتذروا على هذا الغياب الخارج عن الإرادة ديالنا، لأن أحيانا تجري الرياح بما لا تشتهيه السفن. الحمد لله احنا رجعنا باش أننا نواصلوا الأهداف التربوية والتوعوية والتعليمية تاع هذه القناة هذه. وحنا اليوم كنكملوا السلسله ديال تعلم الانجليزيه للمبتدئين Learning English for Beginners. مواصلين في هذه السلسله هذه، وحنا في الدرس رقم 25 اللي غيكون عباره على واحد الديالوج اللي غنشرحوه شويه بشويه. اذا ما نطولش عليكم نبداو في الدرس ديالنا. هذا الديالوج هذا غيكون ما بين سبيكر 1 يعني المتحدثه الاولى اللي هي امل، وسبيكر 2 المتحدثه الثانيه اللي هي بديعه. نبداو على بركة الله. أمل. Who is that? Who is that? من ذاك؟ Who is that? بديعة. He is my brother. He is my brother. إنه أخي. He is my brother. أمل. What is his name? What is his name? ولا اختصارا What's his name? ما اسمه. What is his name? What's his name? بديعة. His name is جمال. His name is جمال. اسمه جمال. His name is جمال. How old is he? أمل تسأل. How old is he? كم سنه؟ How old is he? بديعة. He is 21 years old. He is 21 years old. سنه 21 سنة. He is 21 years old. أمل. What is he look like? What is he look like? ولا اختصارا What's he look like? يعني ما هي صفاته. What's he look like? What is he look like? بديعة. He is kind and smart. He is kind and smart. إنه لطيف وذكي. He is kind and smart. أمل. And who is that? And who is that? ومن تلك؟ إذن هاد ذات هذه فيها ذاك وفيها تلك. And who is that? بديعة. She is my sister جوديا. She is my sister جوديا. هي أختي جوديا. She is 19 years old. She is 19 years old. يعني هي في سن 19. She is 19 years old. And she is the baby of the family. And she is the baby of the family. هنا بغيتكم عافاكم تنتبهوا لواحد المسألة. هاد she is the baby of the family حرفيا كتعني هي الرضيعة تاع العائلة ولا هي الصغيرة تاع العائلة، ولكن المعنى الحقيقي أنها هي التي لا يرد لها طلب في العائلة. كيف ما تنقول حنا بالدارجة هي اللي منصرينها حنت صغيرة. إذا هذا هو الديالوج ديالنا. نتمنى إن شاء الله تكونوا استفدتوا منه، وعواشر مبروكة، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتوا إن شاء الله. ولا كان أي سؤال عنده علاقة بهذا الديالوج هذا فمرحبا.